بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المرسلات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين والمرسلات وابلام زبر والميم را پیش مر والمرسين زبر سه والمرسه لام کری زبر لا تا زیر تی سلاتی والمرسلات عرفا فالعاصفات فلام زبر فل عين کری زبر عا فالعا صاد زیر صی فا کری زبر فا عاصفا تا زیر تی عاصفات فالعاصفات عصفا واو نون زبر ون نون کری زبر نا والنا شین زیر شی را کری زبر را والناشرا تا زیر تی والناشرات نشرا والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فلام زبر فل فا کری زبر فا فالفا را زیری فالفارقات فرقا فلام زبر فل میم لام پیش مل فالمل قاف زیر قی یا کری زبر یا ملقیا تا زیر تی ملقیاتی فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم زانون زبر زن نون پیش نو جیم را پیش جو نجو میم پیش مو نجومو طا پیش تو میم زیر می قومی سین تا زبر ست قومی ست فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت
फा पेश फू रा जेरी पूरी जीम ता जबरजत पूरी जत فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت همزة قاف पेश उक قاف सीखी उक्की ताता जबरतत उक्कीतत وإذا الرسل أقتت لأجل لام ذيلي همزة يا زبر أجا ذيلي لأجل يوم أجلت همزة جيم पेश उज्जीम ज़ेजी उज्जी लाम ता जबरलत उज्जिलत ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك नून हा पेश नुह काफ जेर की नुहलिक काफ लाम जेर किल नुहलिकिल अव्वलीन सुम्मा नून ता पेश नुत बा जेर बी नुतबी ऐन पेश उ नुतबिउ हा पेश हु नुतबिउहु मुल आखिरीन كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين